جاهز يا عبد الله؟ انت بس سلم والباقي عليه. يا الله ما احلى موضوع حلقه اليوم، لانه اصلا عبد الله انا وياك دائما الحروب في الحياه حقيقه في حروب بيني وبينك على هذا الموضوع. تكفى سلم بس اسلم بس. تكفى سلم. السلام عليكم، اهلا وسهلا فيكم في برنامج تحدي المعلومات، اقوى برنامج معلومات في العالم. ردوها علينا صح ان استطعتم. شو موضوع حلقه اليوم يا عبد الله؟ يلا نقول موضوع حلقة اليوم الناري. خلينا نقول لكم شنو كانت الكذبه في الحلقه الماضيه. ليش بتكذب على الناس؟ ليش بتمتهن الكذب في حياتك؟ بس كانت كذبه واقعيه صراحه عن موضوع السوشيال ميديا والتلفزيون وراح يبثون قنوات، احس انها بتصير حقيقة في يوم من الايام، بس هي كذبه. بقص ايدي من هون. ومبروك باللي فاز معنا بال$1000. اللي وصلته رسميا فوق اي ارض وتحت اي سماء، ايش دخل؟ بس هذا هو الفائز يا جماعه، هذا هو الفائز. وطبعا ما ننسى ان اليوم بعد في كذبه لازم تكتشفونها وتكتبون الاجابه في الانستغرام، ومن الشروط انك معطي فولو. وشاركوا معنا يا جماعه عبر تويتر في وسم هاشتاج تحدي المعلومات. احلى الميمز مشاركاتهم اوريدي بتموت ضحك، بتموت مولع. يا جماعه في عندنا جروب على الواتساب، بيجمعنا احنا فريق العمل. اي والله. احلى الميمز بناخذها، اي واحد بيدخل على تويتر بشوف ميمز تحدي معلومات حلوه لاحظت ان احلى الميمز اللي تكون على عز والله العظيم رب الكعبه. فمشكورين على تفاعلكم، واتمنى انكم تروحون تويتر بعد اي حلقه هاشتاج تحدي المعلومات واكتب اللي في قلبك. احلى الميمز بناخذهم بنحطهم في نهايه كل حلقه. في نهايه حلقه اليوم انتظر ميمز الحلقه الماضيه. طيب يا عبد الله، وشو موضوع حلقه اليوم رسميا؟ تتذكرون الموسم الاول كان في حلقه عن الافلام؟ حصل والله، حصل والله، حصل. اذكر من كثر ما احنا في تحدي المعلومات نفصل مواضيعنا، لان باذن الله البرنامج هذا مكمل الى مواسم ما لها نهايه. حسب الاخبار وصلتني انه الى يوم القيامه. تخيل ايش؟ بعد 40 سنه اهلا بكم تحدي المعلومات. او بيكملوا تيم وراشد بيكملوا. راشد مين راشد؟ فعلى طاري حلقه الافلام، اليوم احنا حلقتنا عن المسلسلات، وايضا حلقه المسلسلات مفصله. ليش؟ مش المسلسلات العربيه ابدا، المسلسلات الاجنبيه خلينا نقول. يا عبد الله اجيب لك 5 معلومات يا عفو الله يا رحيم، يا عفو الله تعالت فيها نار. جاهز يا عبد الله؟ ننطلق بالمعلومه الاولى. نبلش. تكفى. تعال حط مقص راسك هلا. تعال بسم الله الرحمن الرحيم، انطلقنا. حجره ورقه مقص. والله العظيم يا جماعه اني اعيد. شو تسوى؟ بيلعب بوكسينج ولا ايش؟ انت مالك؟ انا هعمل حركه. حجره ورقه مقص. يلا. يلا يا محمد متعني اليوم. حلقة المسلسلات وايد ناس ترى تنطرها الحلقة ذي وتبي تسمع شوي من خبرتك. شوف يا حبيبي، لما تتكلم الان عن معلومه، انا بدي احكي عن معلومه كثير حلوه لمسلسل انا بحبه كثير، ولكنه للاسف بحكم قربنا وصداقتنا بعرف انه انت ما بتحبه هذا المسلسل، ولكن لما تيجي تقيم انصف المعلومه. انا بقيم ثقل المعلومه. احسنت، ثقلها واهميتها بالنسبه للبشريه. بس حط في بالك اوريدي منقص 1.5 باي ديفولت، منقص 1.5 بحكم ان المسلسل انا ما احبه. هذا هو الظلم بعينه، على كل حال. بسم الله الرحمن الرحيم. راح اتكلم لك الان عن واحد من اشهر المسلسلات في تاريخ البشريه منذ خلق الله سيدنا ادم عليه السلام قبل 33,000 عام. بحكي هذا الكلام صحيح. واحد الناس تصنفه كاحلى مسلسل بالنسبه لهم، عاشوا حياتهم وكبروا عليه. هذا المسلسل غير في نمط تفكير الاصدقاء وعالم الاصدقاء. انني اتكلم عن مسلسل فريندز. 100%. اول شيء هذا المسلسل عرف بالضحكات اللي بتطلع في الباك جراوند لما اوكي. هذا مسلسل يا سيدي له 10 مواسم. صح. أول حلقة كانت في شهر سبتمبر، شهر 9 من عام 1994، وآخر حلقة كانت في شهر 5 مايو 2004 قبل انطلاق اليورو 2004 بشهر. حلو والله، قاعد يقاطع نفسه. حلو والله، جميل. تطور مستوى تطور. 10 مواسم. شو هالنجاح؟ ليش تعلقت فيه البشرية؟ ليش تعلقت البشرية في هذا المسلسل؟ بدي احكي لك معلومتين على السريع عن هذا المسلسل، بس معلومتين هيك، بس معلومتين. عشاق فريندز راح تعشقوني اليوم، عشاق فريندز راح اكتب في التعليقات عشقنا محمد. له عشاق اللي ما يحبون فريندز يكتبون تحت عشقنا الغافري لانه ما يحب فريندز. يا الله ما اقلهم راح يكون. حاولت اني اتابعه، ترى انا مو بظالم، حاولت اني اتابعه. كم موسم اختصر الموضوع. افضل مسلسل تشغله اذا ما تبي تتابعه. واضح يعني تشغله وتسولف مع رفيجك، تشغله وتبي تنام. يعني افضل مسلسل صراحه اشغله واقصر على الصوت. احلى مسلسل في العالم تتابعه وانت مسافر، احلى مسلسل تتابعه لما تكون ملان، احلى مسلسل تنام عليه، احلى مسلسل تحضره مع العيله. جبار، بس مش مع الجيل الصغير. اول معلومه يا عبد الله، انت بتعرف ان مسلسل فريندز هو عباره عن 6 ممثلين اصدقاء، 3 شباب و3 بنات. صحيح. السؤال، لما انطلق المسلسل كم كان اجر الواحد منهم على الحلقه الواحده؟ على الحلقه الواحده كم كان ياخذ اجر الواحد منهم؟ سنة 94. سنة 94. المسلسل لسه صغير، ما حداش بيعرفه، مش مشهور، تحدي كبير. صح. كم كان ياخذ الواحد منهم؟ $22,500 في الموسم؟ في الحلقه. والله وايد. طبعا حلو. بعض الناس يقول لك كثير، والموسم الواحد عباره عن 22 حلقه تقريبا، اغلب المواسم 22 حلقه. 22,500 للحلقه، يعني بنتكلم تقريبا عن 100,000 ريال سعودي، 90,000 ريال سعودي.
كلهم نفس الرقم؟ كلهم نفس الرقم عشان ما تبدا الحساسيات، لانه نوعه كثير حلو انه يكونوا اصدقاء يشتغلوا بروح حلوه. اذا بدا المسلسل ب 22500 دولار ياخذوا في الحلقه الواحده. انتهوا في اخر موسمين، الموسم التاسع والعاشر، في الحلقه الواحده كم كان ياخذ الواحد منهم؟ 150,000 دولار. 150 يعني قفز 10 مرات، 10 اضعاف. غلط. مليون مليون دولار على الحلقة؟ على الحلقه. مليون دولار يعني تتكلم 6 مليون دولار هاي بس الممثلين. 6 مليون دولار على الحلقه الواحده مستحيل للممثلين. جينيفر مو اكثر منهم محمد. كلهم نفس الراتب، كل حلقه مليون والله دولار. طيبة والله، مع انها هي تدري انها هي الاشهر وهي الاقوى. مين اللي طلعها؟ فريندز اللي طلعها. بتعرف يا عبد الله انه الحلقه الاخيره كم عدد الناس يكتبوها لايف مباشر، يتابعوا الحلقه، يعيشوا احداثها اول ما نزلت يعني. اول ما نزلت مباشر بتابعوا، كيف نتابع مباراه نهائي تشامبيونز ليج؟ اوكي. نهائي يعني بتابعوا مباشر. 52 مليون بني ادم امريكي بس في امريكا. كثير من الناس ما بتفهم المعلومه، الجمهور اللي بيضحك في المكان بتفكر انت انها اصوات مركبه ومحطوطه بالانتاج، صح؟ عيل المفروض هيك صح، انه اصوات كما باقي البرامج الكوميديه والشوز والمسلسلات زي مستر بين مثلا. مستر بين صوت مسجل، جمهور بحطه. خطأ قاتل. ايش شو قصدك يا محمد؟ جمهور حقيقي؟ نعم. ما صدق. هذا نوع من انواع المسلسلات اللي اسمها سيت كوم. شو يعني سيت كوم؟ يعني الجمهور حاضر في الاستوديو، يعني الجمهور بيحضر معانا، يعني مجهز الديكور كامل، والممثلين بيدخلوا بيأدوا الادوار، والجمهور قاعد على مدرجات معاهم داخل الديكور بيطالعوا بيشوفوا. فاذا ضحكوا الجمهور ضحكه حقيقيه، واذا ما ضحك الجمهور شو بيعمل المخرج او المنتجين؟ له منتجين واحد وزوجته، شو بيعملوا؟ بيوقفوا التصوير، في خطا، ليش ما ضحكوا؟ تعالوا نغير النكته. بدخل على غرف خاصه، بدخل على غرفه بيغيروا السيناريو مع الممثلين، تتغير النكته بيطلعوا بيأدوها، ما ضحكوا الجمهور مره اخرى الى ان يضحك الجمهور. فاذا ضحك الجمهور لازم تضحك البشريه. المعلومة حلوة محمد، بس في اوفر في الموضوع. اذا لازم تشوف وثائقي، لازم تشوف وثائقي عن مسلسل فريندز. الجمهور هاي كلها انا اللي اشوفها هاي كلام تسويق. اوكي يمكن صح في بعض الحلقات، لكن كل الموسم عنبوه، حتى اللي يضحكون نفسهم اعرفهم، انا اعرفهم 4 بنات و6 شباب. ما تغيظ ضحكتها، تخيل كل يوم انا اصعقك بمعلومه، اصعقك بمعلومه. شو ضحكي لما تغير؟ استنى شوي، اصعقك. انا ضحكتي غير مره على الاقل. شنوز اللي نفسه 10 مواسم نفس الضحكه محمد. انت ما تبعت شو تتكلم؟ ايش 10 مواسم تبعتها؟ ما تبعت شيخنا، تناقض نفسك. عمرك ما سالت حالك ليش الزاويه هذه في التصوير عمرها ما طلعت؟ طول عمرنا بنشوف المسلسل من 3 زوايا. صح، من 3 زوايا صح؟ طب هذه الحيطه وين الرابعه؟ الجمهور لا توجد، انها مدرجات الجماهير. اوكي حلوه. خلصت معلومتي عن فريندز. لو ما انصفته حزعل. 7.5 من واحد. ترى انا ما اقيم المسلسل، انا اقيم المعلومه اللي انقالت، اللي احس انها مو بوايد يعني فيها خفايا. واضح؟ ما فيها خفايا. يعني الاجور هي اللي رفعته لي 5 المعلومه ترى. موضوع الاجور ومعلومه الجمهور واضح انك انت تعرف. لا مش مقتنع فيها انا. موضوع الجمهور انا ادري ان هاي ضحكه حقيقيه، انا اشوف انها يمكن بس في كم من حلقه، لكن كل 10 مواسم ها. طيب يا محمد، جاهز لمعلومتي؟ طبعا. انا مو بوايد اناني واجي واجيب معلومه خاصه بس عن مسلسل انا احبه، لا خلي شوي نثقف الناس بالذات في البدايه. عندي شيء بشكل عام. طبعا بشكل عام عندي تثقيف عام، عندي ما تخاف. تعال خليني اكلمك عن اضخم ميزانيه انحطت لمسلسل. كلام جميل. يا عبد الله بتحب الفلوس، كل كلامك عن الفلوس. انا ميقن ان اولا موضوع الفلوس يجذب الناس، ثانيا يبين للناس كميه التعب اللي قاعده تسوي. طبعا لما اقول لك اكثر مسلسل كلف في العالم فانا احسبها كنسبه وتناسب للحلقه، لانه ممكن يجيك مثلا مسلسل تركي من 4000 حلقه. طبعا انت شوي تكلفته اكثر من جيم اوف ثرونز لانه 4000 حلقه كثير. فانا كنسبه وتناسب للحلقه الواحده. كم بتكلف الحلقه؟ فشلون؟ اتوقع جامي اوف تورونيس. هاي طبعا الشفره مالت محمد اذا بيسولف عن جيم اوف ثرونز. ما بس احكي جيم اوف ثرونز في السوشيال ميديا، بحكي طبعا ما راح الومك على الغلطه هذه. ما راح الومك انك تقول لي جيم اوف ثرونز هو الاكثر. نعم جيم اوف ثرونز كلف كثيرا، وراح اقول لكم كم كلف، لكن جيم اوف ثرونز مش اكثر مسلسل كلف للحلقه في الواحده العالم في الحلقه الواحده. اي مسلسل هذا القوي؟ في مسلسل نزل في 2010 اوف يعني جديد، نفس الشركه اللي انتجت جيم اوف ثرونز. HBO. عجبتني الدخله مالتك، حمستني. المسلسل اسمه ذا باسيفيك، مكون من موسم واحد 10 حلقات، تدور احداثه حول الحرب العالميه الثانيه. ايوه. تكلفه الحلقه الواحده 20 مليون دولار. والانتاج فيلم هذا الحلقه الواحده. تخيل
تخيل 20 مليون دولار الحلقه الواحده اضرب في 10 200 مليون كلف، وموسم واحد ما له غيره. 10 حلقات. واو. للامانه انا الى الان ما شفتها، بس بعد هالمعلومه شكلي ناوي اشوفها. تخيل في المسلسل هذه في مقطع واحد، واتمنى من التيم يحطون الفيديو، مقطع واحد في المسلسل، مشهد سوري سوري قلتها مقطع، وايد كنت قطري في اللقطه الماضيه. في مشهد واحد فهموها المشاهدين. كلفهم 5 مليون دولار. واو. مشهد وين؟ كان في 300 ممثل ومثلوه على 4 ايام المشهد هذا. 5 مليون دولار شويه على المشهد. يقربون من رقمنا تقريبا من تحدي المعلومات. فاكرين الناس ان تحدي المعلومات رخيص، مكلف جدا. انا وعبد الله بنفت فيه عشان تستمتعوا وتنبسطوا. ورب الكعبه ندفع العيون، بس بتشترك عاد انت بالذل شيك ياهل. هذا يقول ذا لورد اوف ذا رينجز. ماله سمعت انه فعلا راجع بقوه. مسلسل راح يجينا في سنه 2022، تكلفه الموسم الاول بس، احنا ايش قلنا عن باسيفيك يوم جمعنا الحلقات كلها؟ 200 مليون. 465 مليون دولار الموسم الاول. احنا تكلمنا عن اكثر مسلسل كلف وقلنا كنسبه متناسب على الحلقه، هذا الشيء يفهمه الجمهور. نعم. لكن الحين تعال لي على حلقه واحده بس، اعلى حلقه في التاريخ اعلى انتاجا حلقه في التاريخ انتاجا رسميا من فازت. جميع المسلسلات. رسميا فازت باتل اوف باستردز. غير صحيح. الموسم السادس. والله العظيم وانا ادور على المعلومه توقعت ان هذا الجواب، لكن لا. المسلسل كان في 2016. الحلقه الاولى اللي هي بايلوت كلفت فوق ال 30 مليون دولار. اسم المسلسل فينل، ان شاء الله نطقته صح، فينل او VINYL ايوه في 2016. الغريب ان المسلسل خذ تقييم جدا جدا قليل وما كمل، مع انهم كانوا ناويين يكملون مواسم اخرى ضعيف. بس وقفوا. ضعيف، اخطاء ضعيف، يا كتابه يا تمثيلين يا تصوير يا تحط اخراج. فلوس عند الناس الغلط. ايش رايك في المعلومه محمد اللي كلها فلوس وحبيت اني حلو. شوف يا عبد الله، جبت لك شيء جديد. كنت متوقع ان جيم اوف ثرونز، كنت متوقع ان جيم اوف نعم ثرونز. لطيف. احلى ما في معلومتك هو انك اعطيتني اعلى مسلسل في العالم تكلفه واعلى حلقه واعلى حلقه في العالم تكلفه، وهذا شيء مهم جدا لاي انسان بيحب المسلسلات. بات برنامج تحدي معلومات مرجعيه لكم، وبناء على ذلك راح اقيمك والله 7.5 والباقي اظلم. رزيل بس عشان انا اعطيته 7.5 يا اخي. ليش؟ كيفي اوكي كيفي كيفي ورب الكعبه وربك على كيفي وربك على كيفي. طيب يا عبد الله، تتوقع بحكم انه حلقتنا عن عالم المسلسلات ما اجيب سيره المسلسل الاقوى والاعظم والاضخم، جيم اوف ثرونز؟ جنون وعظمه جيم اوف ثرونز. هذا مسلسل مختلف يا عبد الله عن اي مسلسل اخر شهدته البشريه، ولذلك طبيعي جدا الارقام القياسيه اللي ضربها والضجه اللي عملها طبيعيه هل هو جدا. فعلا انت تشوفه اقوى مسلسل نزل حرفيا منذ ان خلق الله سيدنا ادم عليه السلام قبل 3000 عام؟ انا بحكي دائما انه هو اهم عمل صور بكاميرا، سينما، مسرح، تلفزيون، اي شيء، راديو، اي شيء في عالم الاعلام. جيم اوف ثرونز هو الاقوى، ختم على الجميع. انت بتعرف يا عبد الله انه جيم اوف ثرونز صعب انك تتعلق بشخصيه واحده، صعب. ليش؟ اكره احبه طبيعتها راح تتغير من شريره لطيبه، او العكس من طيب لشرير، او راح يموت فجأة مات. توني حابه، توني بشتري شيء، مات خلاص مات. توني بشتري الفيجرز. ما بتعرف فجأة حيموت، ما بتعرف حيفاجئك المخرج، حيقتله رسميا. اول حلقه يا عبد الله للمسلسل انعرضت في سنه 2011 في شهر 4 تاريخ ميلادي، يعني انا كان عمري 21 سنه، واخر حلقه من الموسم الثامن عرضت في شهر 5 2019 رسميا. شوف الى الان 3 من 10، ايش تحيلك؟ لا يا عبد الله والله الى الان توك ما سميت احمد ربك. عن جد انا جايب لك معلومات جبارة بس جدا. لان المعلومه عن جيم ثرونز اعطيتك 3. طيب عشان هذا الكلام اللي طلع من تمك يا عبد الله، انا راح اخذك في رحله في عالم الجيم ثرونز، معلومات راح تصدمك، يمكن اول مره تعرفها، تصدم المشاهدين. يلا. جاهزين؟ انطلقنا. اول شيء يا عبد الله، هل تعلم انه جيم اوف ثرونز هو اكثر مسلسل مقرصن في التاريخ؟ بمعنى اخر هو جلس التوب 1 على مستوى العالم كأكثر مسلسل مقرصن لمدة 6 سنوات، يعني هو أكثر مسلسل تنزيلا ومشاهدة غير قانونية في التاريخ. وهذا يعني شيء واحد، إنه المسلسل جبار قوي جدا، بس بعد يعني انه خسر كثير. مع ذلك شوهد بما مقداره 2.5 مليار مشاهدة. 2.5 مليار مشاهدة، شوي أكثر من تحدي المعلومات. يعني ده MB كأكثر عمل مشاهدة في التاريخ. عبد الله في معلومة ثانية جبارة جدا راح تسمعها الآن، راح تنصعق، راح ينصعق المشاهد كمان. جاهز؟ في واحد من المشاهد في الموسم الأول جاء مشهد لرؤوس مقطعة ومعلقة على رماح. والله اني اتذكر. تتذكرها؟ والله اني اتذكر. في واحد من المتابعين يبدو كان قناص بيركز في التفاصيل زي على الآخر، فشاهد إنه أحد هذه الوجوه والرؤوس المقطعة هي للرئيس الأمريكي السابق جورج بوش. ايش؟ ايش؟ كذبت اليوم هذا كذبة؟ معقول بكذب يا جماعة؟ معقول بكذب؟
راحوا تواصلوا مع المنتجين وسالوهم انتوا حاطين راس جورج بوش على واحد من الوجوه. هي طبعا كانت وجوه تتذكر المشهد، وجوه عشوائيه، وجوه عشوائيه مصممين بالضبط، بس هي وجوه عشوائيه مش ناس حقيقيين. الا هذا جورج بوش يا جماعه. ايش الموضوع؟ سالوا المنتجين، ما لفوا ولا داروا، اعترفوا نعم هو جورج بوش. طب ليه؟ يسهلوا المهمه يعني؟ قالوا والله ما في سبب. هذا كان جواب، ما في سبب. انا ما في سبب بصراحه ما في سبب منطقي للموضوع. نبي نغير في الوجوه يعني حطينا يعني ميكس يعني. بس انت بتصدق؟ اتوقع السبب انه اوكي مثل ما انت قلت وجوه عشوائيه، لموا ناس هيك وجوه عشوائيه بينهم بوش. خريبة شو رايكم يا جماعه؟ معقول صدفه؟ طيب يا عبد الله، ايه في جيم اوف ثرونز انا وياك بنعشق شارة البدايه، وكثير من الناس بيعشقوا الابداع اللي قدمه المنتجين والجرافيكس. واحده من اجمل الشارات ان لم تكن الاشهر على الاطلاق. ورب الكعبه توب 1 مع انها ما فيها كلمات. طبعا من وزع شارة البدايه ومن وزع اصلا موسيقى المسلسل هو العنفوان الايراني رامين جويدي. ايه. الخرافي العجيب يا خدام مرعب مخيف جدا. طبعا بعض الحلقات لها موسيقتهم الخاصه، بعض الحلقات لها موسيقتها الخاصه. بتعرف الكلام؟ كل قبيله لها موسيقى خاصه. تخيل يا عفوك يا الله، يا عفوك يا الله. انا الحين اتذكر حلقه الريد ويدنج يا محمد. ليش وجعت قلبي وذكرتني فيها؟ دقيقه بس يا الله، هي دقيقة. صدمه للمشاهد كانت. فكانت تتغير الشارة بناء على تغير الأحداث داخل الحلقة. يعني مثلا لما وينترفيل سقطت في ايد رمزي بولتون بعد ما اخذها من الستارك، تغير شعار الذئب تبع الستارك الى شعار عائلة بولتون، يتغير على طول في الحلقة، يتغير في الشارة اللي بعديها. وانا مفكر اني انسان مركز مع المسلسل. يعني بصراحة اللي بيحضر والله اني ما اطوف شارة البداية للعلم، ما اطوفها. يعني مثلا لما كان الجدار واقف كان يطلع في شارة البداية الجدار واقف، لما انكسر الجدار. ايش رايك يا عبد الله في الرحلة السريعة الخاطفة في عالم الجامي اوف ترونيس؟ لان اعطيني تقييم يا عبد الله منصف. 8.3 كفاينها جيم ثرونز. سلم علي. 8.3 بتلعب في الكسور. حبيت. محمد معلومتي الجايه ايوه وايد مهم انه يكون لها ذكر في حلقه اليوم، تبسط. لان احنا في زمن منصات الافلام والمسلسلات، وبالذات المسلسلات. ولما اذكر لك كلمه منصه على طول يجي في بالنا على طول نتفليكس اللي بنجيب عليه كثير في البرنامج كثير. فانا معلومتي هذه راح الحس فيها نتفليكس. غريب، بطلنا فاهمين يا جماعه، احنا بنضل نجيب عليه. هلا بدك تلحس جلد صرت؟ الحين بلحس جلد امه في المعلومه هذه. تمتعني. ولو انه يعني ما ادعم طبعا قراراته وافكاره، ولكن ضروري طالما حلقتها عن المسلسلات له ذكر اليوم. هاتوا. انا متاكد ان وايد ناس يشوفوننا على بالهم ان نتفليكس منصه استوت من 3 سنين، 4 سنين، 5 سنين، 6 سنين، يا اخي 7 سنين. نتفليكس ابتدت في 1997. مش صحيح. ايش دخل قبل كاس العالم 98؟ ايش دخل؟ يوم فازت فرنسا؟ ايش دخل من زدان؟ ايش دخل؟ ابتدت كشركه تاجير افلام عن طريق البريد. يعني مش اروح اشتري الفيلم، لا اطلبه عن طريق البريد ولا كيف يعني؟ ايه تطلب عن طريق الموقع يوصلك الفيلم على البريد. تشوف تأجره تشوفه عقب ترد البريد وياخذونه. ففي سنة 2007 ايوه صار الموضوع ما في بريد، لا طيب شو صار؟ وان تاتش تشوف. يا عمي من 14 سنة موجود هالنظام هذا، بس اكيد مش تطبيق ولا منصة، موقع اكيد. موقع. اوكي موقع. صرت تقدر تشوف الفيلم على طول. تدفع عليه مباشرة. شيء ترى مو بغريب. اوكي يعني بتدفع اونلاين. اوكي حلو. ايوه لطيف. فاليوم تعتبر هي من اكبر منصات المسلسلات والافلام الاونلاين. كم عدد مشتركين؟ اذا انت جبار انك تجبر بالمعلومات، اذا انت جبار الان بتجيب عدد المشتركين الان. اذا انا موت على الارقام. هات 209 مليون مشترك. يا عفو الله، مصر مرتين. هذه عدد الحسابات يا محمد. كلنا ندري ان اليوم واحد في البيت يسوي نتفليكس، 5 يتابعون معاه محللين الحساب. احنا ورب الكعبه، انا واخوتي ورب الكعبه. تحليل. صح. خسرين يعني مليار تقريبا مليار. صح تقريبا تقول مليار شخص يا تقريبا. عفو الله، سبع الكره الارضيه. بس خلنا على 209 عشان تشوف رقميا. 209 مليون يعني 150 مليار ريال قطري او سعودي او درهم اماراتي. نعم حسبناها بالسنه طبعا. 150 مليار ارقام مجنونه. 100 ضعف برج خليفه اللي هو 1.5 مليار حلقه منشآت. بس استرجعت ضرب فيه. بس صحيح. يا عفو الله، ما اخو الرقم. دائما احنا محمد نقول يا اخي نتفليكس وايد يصرفون على مسلسلاتهم. تشوف اوقات تشوف الارقام مكلفه 20 و30 مليون دولار بدفعوا. يعني تخيل مره عطوا ويل سميث 68 والله 68. تدري كم عطوه؟ 20 مليون دولار على فيلم، غير تكلفه الساعات انتاج الفيلم نفسه. بس شوفوا كم يدخلون. انت الان بررتها. اعطيك معلومه تصدمك. هات. لو قعدنا نحسب مستخدمين الانترنت في العالم خلال السنه، 15% منهم نتفليكس. كميه الانترنت المستخدمه 15% من كميه الانترنت المستخدمه هالسنه على نتفليكس. هذا كلام مرعب جدا. تفهم ايش يعني؟
يعني مش عن المسلسلات انت ما حكيت ولا افلام، قلت عن منصه نتفليكس. انا قلت منصة. قلت لك لان حلقتنا عن المسلسلات عندي معلومه عن النتفليكس. تستحق النتفليكس. قيم لي المعلومه اللي فيها لحس لنتفليكس. اخ يا عبد الله شو الجبار 8.7. الله يجزاك خير. شكرا لك يا عبد الله، انا احسن منك في التقييمات، انا احسن منك. طيب يا عبد الله اسمع المعلومه الجايه المخيفه المرعبه المختلفه عن اي حلقه، عن اي معلومه في حلقه اليوم. يلا. مين برايك اطول مسلسل في التاريخ؟ ايش؟ اطول مسلسل في التاريخ، اطول اقصد عدد حلقات واطول فتره عرض على الاطلاق، ورب الكعبه كم بتعرف؟ ورب الكعبه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما بتعرف. هل ممكن انه يكون مكسيكي؟ لان احنا تعودنا على المسلسلات المكسيكيه. نو. امريكي. اوف. أمريكي. انا الحين كنت بقول لك تركي وكنت بقول لك كنت بروح بعيد. امريكي وهو مش معروف في زماننا الحالي قديم. لانه اندثر. اوف. توقف في عام 2009. لحظه، اذا متى بدا؟ 2009 استنى شوي. والله. طب ليش ما تسالني مثلا محمد كم تقييمه؟ اسالني كم تقييمه، اسال كم تقييمه؟ كم تقييم المسلسل هذا؟ كم في IMDb؟ نعم موجود. 7.7. ايم 1.3. صعب. 6.4. والله؟ 6.4. ضايع، جسمه صغير، شو اسمه؟ جايدنج لايت. جايدنج لايت. هذا مسلسل يا عبد الله بدا على الراديو. ايش يا محمد، كيف مسلسل بدا على الراديو؟ اوكي مسلسل سمعي صوتي. بدأ في سنة 1937 قبل النكبة الفلسطينية ب 11 سنة، ما كان في تلفزيون، كان عمر كأس العالم 7 سنين بس، انطلقت في 1930 في الأوروغواي، ففي سنة 1907 لحظه شو والله العظيم اني خرب. تكلم عن النكبه الفلسطينيه وكاس العالم والمسلسل ونتفليكس خلاص. ما جبت سنة نتفليكس أنا أركز. يا نصاب، ما جبت سنة نتفليكس. اخبار. اسمع بالعكس المعلومة بسيطة، المعلومة بسيطة بس أنا بحاول أنقلك من عالم. شو عشان اقدر. بدأ في سنة 1937 عرضه. حلو كثير؟ حلو. جلس لمدة 15 سنة يعرض على الراديو. حلو كثير؟ يعني اول مره ما يحضرون مسلسل جديد. ما في بالضبط، بسمع مسلسل، بسمع حوار. طيب في سنة 1952 وقت ما نصبت الملكة إليزابيث، دخل هذه المعلومة يا محمد، وقت مولود الشيخ حمد بن خليفة الثاني الأمير الوالد، والله نعم. تحول هذا المسلسل من مسلسل على الراديو إلى مسلسل على التلفزيون. حلو. جلس من سنة 52 قبل ما نولد ويب سنتين. نعم ابوك ولد 54 زي توم هانكس. المهم والله العظيم اكبر ايش دخل في التاريخ. يوم قدام ابوي وتوم هانكس مع بعض. ايوه يا عبد الله، جلس من سنه 52 الى سنه 2009 وهو يعرض على التلفزيون، وتوقف في عام 2009. اسالني سؤال جبار. بسرعة. كم عدد الحلقات؟ اي بسرعة. ايوه كم عدد الحلقات؟ عدد الحلقات جاهز؟ جاهز؟ جسمي جاهز. 18262 حلقة. ما في مسلسل في ايش كذبة؟ 18262 حلقة بثت من سنة 1937 لسنة 2009. استنى، على الراديو في ال 15 سنة اللي من 37 ل 52 عرضت بس 2500 حلقة، بس 2500 حلقة. ولكن من يعني 52 كان تلفزيون من 52 ل 2009 أكثر من 15,000 حلقة، ليكون ويفوز في موسوعة جينيس للأرقام القياسية بأكبر عدد حلقات مسلسل في التاريخ وأطول فترة عرض. ردها علي إن استطعت. مستعد أحلف إن ما بيجي مسلسل يكسره، ما راح يجي. صعب جسمه صعب، جسمه بالذات إن الحين الإنتاج صار أصعب وأغلى. جسمه حراشف، حسب الأخبار وصلتني إنه جسمه حراشف هذا المسلسل. شنو؟ يعني تمساح. صعب يا الله. قيم معلومة سريعة خطيرة. هاي 7.7. بيبيك معلومتين في معلومة. يا قوتك يا عبد الله. الله يجزاك خير. وأنا أنصف في التقييم. شلون المسلسلات تربح؟ سؤال ممكن يجي في بال أي شخص. صح. شلون المسلسلات تربح؟ خاصة إذا في قرصنة وتنزيل زي ما شفنا وحكينا عن جيم اوف ثرونز. طبعا أنا ببسط لك إياه. بسط لي ولا راح أطول الموضوع. ومتعني. شركة الإنتاج تسوي المسلسل. HBO مثلا. اوكي مثلا في شركات إنتاج يكون عندها منصاتهم الخاصة مثل نتفليكس، ممكن هي تنتج المسلسل وهي تحطه في منصاتها الخاصة. بالضبط. وفي شركات إنتاج ما عندها منصاتها الخاصة تعرض المسلسل اللي هي انتجته على المنصة، على المنصات والمنصة تشتري. طبعا في سؤال سريع راح يجي زين قبل المنصات على التلفزيون. زين تعال نتكلم عن الفلوس. حلو. بالنسبة للمنصات فلوسهم من وين؟ اشتراكات فقط. بس انت رسميا فقط. حلو كثير. ولكن في فوائد اخرى ممكن شركة الانتاج تستفيد منها. زي اعطيك مثال سريع. هات. ممكن الجمهور اللي يحب المسلسل يشتري من اغراض المسلسل الشخصيات. الكاستمز الاشياء. مثال اعطيك مثال موجود في المكتب حاليا. اوكي ورجيني. هذا مثال من الامثله. طبعا ثقيل، امسك محمد امسك ثقيل.
طبعا هذه النسخه الاصليه التي لا تنتج الا الشركه المنتجه طبعاً. للمسلسل، واي حدا بيقلده بتخالف. فهو كوبي، كانك قاعد تشوف المسلسل بطريقه غير قانونيه. هي الجبار، الختم الجبار. وطبعا ايام التلفزيون، أيوة. مثال سريع، احنا الحين تحدي المعلومات، نبي نبيع هذا البرنامج على التلفزيون بكل بساطه، نعرضه على القنوات. طبعا نشوف صحيح. القنوات اللي راح تدفع اكثر مثلا. ففي النهايه طبعا هذه كلها تختلف، يا اخي يمكن 3 قنوات بتشتري، مستحيل المبلغ يكون كانك تبيعه على قناه واحده حصري. طبعا. فهذه امور كلها تختلف. فشلون زين اوكي، الحين التلفزيون شرى المسلسل، شلون التلفزيون يطلع فلوس؟ اعلانات طبعا. ايه يعني انا مثلا لو بسوي اعلان، مثال نضرب مثال، الحين لو نفترض ان قناه اكس تحط جيم اوف ثرونز، قناه انا بحط اعلاني، اعلانك اللي غالي. بتحطه لو المسلسل الساعه 8 في الليل، لو بتحط اعلانك 8:30 في نص المسلسل غالي، قبل المسلسل بشوي غالي، بعد المسلسل غالي. اضرب مثال، كرة القدم، نهائي الشامبيونز عليك نور. ليج، زي ما في دور هاي المجموعات. حلو. اخيرا انك مثال كرة القدم نهائي حلو. كأس العالم غير عن دور المجموعات، غير عن مباراة أخرى. وحتى في المباراه النهائيه بين الشوطين غير، وفي البدايه غير، وفي النهايه غير. ولذلك بتلاقي المباريات النهائية دائما مليانة إعلانات. طبعاً. بيبسي حاطة، ليز، وليز ليز، حاطة، ليز، وبلاي ليز. ستيشن حاطة، والكل بحط. وقلت لك بجيب لك معلومتين في معلومه. الحين انا قلت لك شلون تدخل فلوس، حلو. فاحنا قاعدين نتكلم عن الفلوس. نعم. خل اكمل. هات. اعلى الممثلين اجرا في المسلسلات اتكلم. ركزوا على اليوم، لا حد فلسفه هاي عليك. قوية. في حد في بالك؟ مسلسلات. في واحدة تحبها؟ مرتي بتتابع البرنامج، شو واحدة بتحبها؟ تحبها لانك تحب المسلسل مالها. مين مين هي؟ ايش في؟ واحدة كانت في فريندز. جينيفر انستون، سلم. مواليد 67، بس هلا كبرت خلاص وجهها جاعد كثير. قسما بالله الى الان جميله. اللي معاه في فريندز كلهم شيبوا الا هي. لا وهي شيبت، ما قلت ارجع احضرها في فريندز اهم شيء إني قلت شيبت معي مو بعيزت. بس ارجع احضرها في فريندز عشان تعشقها لسه، لما كانت صغيره وصبيه وقعت حالها. حضرت اصلا اللي خلاني اشوف فريندز هي خلاص ريس ويذرسبون، ان شاء الله اني قلت الاسم صح. وجينيفر سماي، جينيفر انستون. هم اعلى ثنتين. الاولى ما بعرفهاش، ما بعرفهاش. نفس الرقم. أيوة. في الحلقه الواحده كم ياخذون؟ بقول لك عقب اسم المسلسل، مو بفريندز، ما له خص فريندز. طبعا لان فريندز وصل لمليون. اسم المسلسل ذا مورنينج شو، العرض الصباحي. العرض الصباحي. ايه على ابل تي في. ايوه. قديش اخذوا؟ خلصني، قديش اخذوا؟ $2,000,000 في الحلقه. لا $2,000,000 في الحلقه في 2019. في الحلقه الواحده. بصراحه توقعت اكثر. اذا في 2004 قبلها ب 15 سنه كانت تاخذ جينيفر انستون على الحلقه اللي مدتها 22 دقيقه $1,000,000. شو كيف بحسبها؟ قبلها ب 15 سنه في 2004 شوي الرقم اللي كانت يكون تاخذ $1,000,000 على 22 دقيقه. شوي لما الرقم يكون دبل، وبعدين هي كانت اون فاير. لا محمد اسمح لي، انت ما تعرف تحسبها، اسمح لي. لا بالعكس اسمح لي. يعني الحين انا لو بسوي اعلان سوري خذ المثال هذه اللي على جوك على الكوره. لو بسوي اعلان مع زيدان يوم ياب كاس العالم، اسوي الاعلان احسن ولا اسوي اليوم؟ اكيد لما جاب كاس العالم. شكرا، سلم عليه. هي كانت حزتها في كاس العالم كثر ما هي مولعه. حزتها يعني في وقتها. انت كم تاخذ الحلقه هني؟ انا اللي بدفع. تقييمك يا محمد للمعلومتين اللي في معلومه؟ حلوات. اعلى دخل ممثل في التاريخ لمسلسل، وكذلك اللي هي كيف المسلسلات تكسب. برضه بترجع تلعب في ملعب المال، وبعطيك 6.9. متعمد هو والله مستقصد. لا والله بمشيها عبد الله. كنت تعرف من ياخذ اكثر اعلى اجرا؟ لا والله ما تعرف. ثقفتك شيء جديد طبعا، ولذلك 6.9 ورب الكعبه. عبد الله خذ المعلومه الرابعه. ومعلومتي الرابعه عن واحد من اشهر الممثلين في السينما كنت احكي السينما المصريه اقسم بالله، في السينما الامريكيه. انني اتكلم عن صاحب البشره السمراء الجميل. انا في 3 سمر بعشقهم، في 3 سمر بعشقهم. انا عندي صراحه دنزل واشنطن. انا وياك سلم. احسنت. الثاني ويل سميث. وربي كعبه. الثاني واللي معلومتي عنه هو الان هذا هو. والثالث راح نختلف فيه، جيمي فوكس. انا صراحه يستاهل جيمي فوكس. هذول الثلاثه انا بعشقهم. ومعلومتي عن الثاني ويل سميث الجبار، مولود عام 1968. لحظه، كيفن هارت، اسف شلون نسيته. انت تحب؟ انا اوكي، انا عندي شلون شيل ويل سميث، حط كيفن هارت بالنسبه لي. ويل سميث. اي والله. الان ستغير رايك. ايش؟ ستغير رايك الان؟ يلا اوكي. ويل سميث يا عبد الله انشهر في مسلسل في بداياته اسمه فريش برنس اوف بيل اير. ضعيف طويل كذي. ما تابعته لكن شفت له لقطات. شعره فلافل وكشه واقفه والى ذلك. اوكي جميل جدا. في هذا المسلسل ويل سميث تجبر، ختم علم التمثيل، وهو اللي اخذه للعالميه، هو اللي نشره والتجبر فيه. اوكي. الزلمه كان حافظ دوره بطريقه مبالغ فيها. ايش دخل محمد حافظ دوره؟ يعني بيحفظ دوره، يعني ما يحفظ دوره، يعني ما يحفظ دوره. طبعا لازم يحفظ دوره. مش هو الجبروت. ويل سميث كان حافظ كل الادوار، كل الحوارات، كل حوارات الممثلين. تخيل الجبروت. لا متملل، ما عندي شغل والله. خبز، ختم، تجبر، حفظ كل شيء. ليش؟ عشان يكون داخل بالجو، عشان خلاص ختمت. المصيبه وين؟
في بدايات الحلقات والناس رجعوا على المسلسل وتابعوا بيلاحظوا احكي كيف. مثلا انا لو احكي قدامك حديث شريف مثلا وانت حافظه بتلاقي حالك غصب عنك سبحان الله سبحان الله بتلاقي حالك بتتمتم. راجعوا ورا ويل سميث في بدايه المسلسل فوجدوا انه في الحلقات الاولى لما يكون الممثل بيتكلم هو بيكون بتمتم. ايش دخل على التمتم؟ حافظ الدور، حافظ النص، حافظ السكريبت، قاعد بيتجبر بطريقه مهوله جدا. يعني اخذ السكريبت النص تبع ولحس عشان يدخل في جو المسلسل، عشان يكون جاهز اول ما يخلص الممثل اللي بيحكي معاه ينطلق هو رسميا بالحوار. مش بس ينطلق بالحوار انه حافظه، انه يعيش جو يتجبر. ويل سميث بيتجبر ويل سميث. قيم يا عبد الله هاي لطيفه عن ويل سميث. معلومة عن ويل سميث، جزء صغير من مسلسل بس عبد الله ارجوك عبد الله قبل روح اوت ذا بوكس، فكر باهميتها، كيف الممثل لازم يتجبر. صراحة يا محمد يعني يعطيك العافية معلومة عن ويل سميث حتى نسيت تقول عمره يا 4.7. اوكي لا بتمزح وربي كامل والله من جد على قولتك 4.7. اقل تقييم حلقه وانا ما عندي مشكلة الناس يكتبون تحت اذا هم معاي في التقييم ولا ضدي. معلومتي الجاية يا محمد عن مسلسل اسمه ذا ووكينج ديد. يا الله شو سمعت، طبعا معروف جدا وانا سمعت عنه كثير ولكن عمري ما حضرته، ولاني عمري ما حضرته لا احكم عليه، هذه قاعدتي في الحياه. اعطونا رايكم في مسلسل ووكينج ديد، ادري ان محبينه كثر. هذا المسلسل مكون من 10 مواسم واللي بدا في 2010. بما ان المسلسل عن الزومبي فقرروا المنتجين يعني مصاصي الدماء صح؟ ما كلش ما لخص الزومبي شيء والفامباير شيء ثاني. اوكي اسف مسحوبه خلاص يعني فضحتونا عاد اسحبوها مسحوبه. قرروا المنتجين انهم يسوون دورات لممثلين يمثلون الزومبي. حلو كثير. طبعا مشاهد الزومبيز مو باي حد يقدر يتقنها طبعا، فهذه لها تدريبات وكذي، فهمت شلون؟ بالضبط. اي الى الان المعلومه ما فيها شيء. ويكيبيديا على رايك ويكيبيديا. اسمع الصاعقه اللي ورب الكعبه انها مش ويكيبيديا. هات شو هي؟ مشهد من المشاهد وتحديدا في الموسم الخامس الحلقه السادسه كان في مشهد ان الزومبيز ينطون على البطل. انا ما شفت المسلسل. حلو كثير حلو. المهم هو اوه نو يعني تعرف كويس. اذا كان هيك ادائهم وهيك هو الفكره انا ما بدي احضره. لا الزومبيز كانوا هيك بس او نو غلط، ما كان في، لا البطل ما قال او نو. طيب ماشي اوكي. المهم الزومبيز يلا 3 2 1 اكشن. بس انطلقنا اوكي زين يعني زومبي زين اوكي. المهم ممثلين طبعا. طيب حلو شو تمثيل صح. لا تقولي واحد عضه عن جد ولا سوى فيه شيء. يا ريت عضوا عن جد وانه يعني مشتط مع التمثيليه يا ريت. ايش صار؟ تخوفنيش ايش فيه؟ اوه كات خلص المشهد صح؟ كل واحد الحين ضل موجود ضلوا عضار موجود. ضلوا عضار عن جد ضلوا موجود. تخيل كلهم خلاص قاموا مثلوا. حضر مضروب ابره ولا ايش بالضبط؟ الرجال طلع صج منحوس الى الان الى يومنا هذا. الى يومنا هذا الرجل في مستشفى المجانين. مستشفى المجانين الرجل هذا ما احنا ما ندري هل الرجل هذا فعلا صار زومبي ولا تقمص الشخصيه وصار اهبل ليومنا هذا ما ندري. مرض نفسي هذا مرض نفسي. ان اي البطل هاي ركمه شو اسمه ذي شلاله قطعه من جلد لحمايه من هون من هون تخيل يحاولون فيه انه اتس اوكي وي ار دون هاي صوت الزومبي يقولون جد والله والله عزتنا صوت. طيب اوكي طيب وات ذا هيل. وقفوا تصوير ايوه طلبوا الشرطه او شيء يحبسوه. قالوا يمكن يتغشمر يمكن يبي يعني فهمت اللي يبي يأدي بزياده يبي دور اوسكار يمكن. لا ريال منحوت تخيل حابسينه هو للحين. لا يا ريال قسم بالله مستشفى المجانين يا ريال. الحين اصلا على الانترنت تقدر تشوف فيديوهات في كاميرات حاطينها هو في غرفه المجانين. حلو. هذا في المستشفى غرفه مستشفى المجانين حاطين له كاميرات ولحد الحين متقمص الشخصيه لليوم متقمص الشخصيه. تخيل ذا ووكينج ديد. اتحدى حد سمع المعلومه من قبل. تجبرت فيها. تخيل معلومه كم تقيم معلومه طيب ماشي 7.1 والله اني احسن منك. بوينت 1 هاي شكلها عشان احسن منك. طيب يا عبد الله معلومتي التي ساختم بها جنون عظمتها من معلومه. خلينا نتكلم يا عبد الله عن اعلى 3 مسلسلات تقييم في تاريخ التلفزيون.
جبار حسب IMDb اللي هو افضل موقع لتقييم الاعمال والمسلسلات والافلام وكل شيء. جميل جدا. طبعا هذه المعلومه انت كنتوا متوقعينها تكون موجوده بس خبيت لكم اياها في الاخر. واسمع اوعى تتذاكى وتفكر حالك الجبار العنيف اللي راح يعرف يسد الترتيب. ما راح تقدر. جسمك راح يصغر، جسمك راح يصغر وراح ينكمش وكتافك راح تلزق بعضها، لانه يا عبد الله التصنيف يتغير من فتره الى فتره. جاهز معي؟ بس لحظه معلوم عشان عشان نكون واضحين عشان ما نختلف يا جماعه. هذا التصنيف راح يكون للمسلسلات التلفزيونيه الكامله، يعني راح نستثني منه المسلسلات الوثائقيه والانمي والمسلسلات القصيره. ديل سلم عليك. عفوا وقع اتفق معي. تمام. عندك شيء؟ عندك اعتراض؟ تفضل. اي يعني مسلسلات قصيره، يعني مثلا تشيرنوبل بينهم؟ لا خارج لانه قصير. فهمتوا الحين؟ نعم. طيب يا ابو راشد نبدا رسميا. لو انا اليوم ذكرنا راشد مرتين. اسمع. طيب يا بوتين. ايوه اسمع. بدي ابدا من الثالث ثم الثاني ثم الاول. جميل. وبصراحه المركز الثالث صدمه للاسف يا عبد الله، ببالغ الاسى والحزن. بعد حلقه كره القدم تجيب لنا اموات ناس ماتوا وشفتوا. ازف اليكم هذا الخبر المحزن والله. للاسف جيم اوف ثرونز ليس في المركز الثالث بتقييم 9.2. لو بايدي 9.8 9.9 بعطيه، ولكن البشريه وضعته ثالثا وقيمته ب 9.2 كثالث اعلى مسلسل في التاريخ تصنيفا حسب IMDb. طبعا جيم اوف ثرونز يا عبد الله ختم علم المسلسلات من جميع الجوانب، اخراج، تمثيل، كتابه. ما في اثنين شافوه وكفايه انك اعطيته معلومه خاصه له، يعني اعطيته معلومه في حلقه اليوم، وما في اثنين شافوه واختلفوا على حبه. ما في اثنين بيختلفوا على حبه. طيب جيم اوف ثرونز يا عبد الله عشان اختم واتكلم عنه، كم دخل ارباح؟ انت بتحب هذا الكلام، بتحب هذه الارقام. 3.1 مليار دولار. حتسالني طيب كم كلف انتاجا؟ صح. السدس 560 مليون. وايد قاعد تصعبه ترى، مو مدرسه رياضه. لا بسيطه. كلف انتاجيا 560 مليون، دخل 3.1 مليار. المرتبه الثانيه الوصيف في المركز الثاني مسلسل الدراما والجريمه ذا واير. اكيد عدى عليك ذا واير. يعني ايش ذا واير؟ الحبل يعني. والله العظيم توقعتك تقول فريندز. مش توقعت فريندز 8.8. صححوني. جبار طبعا فريندز، بس لا هذا 9.3 حسب IMDb. هذا المسلسل 9.3 ما اكتسب شهرة مثل باقي المسلسلات، ولكن من شاهده يثني عليه اشد الثناء. هذا المسلسل تميز يا عبد الله بجرأة طرحه لمواضيعه. قلت لي دراما وجريمة. أوكي. كان جريء جدا في طرح المواضيع، وكان حيادي لأبعد حد. مثل انا يعني ما بتحيز لطرف، كيف برنامج تبع كرة القدم ما بتحيز لنادي، قد ما حاولوا يصنفوني ما بدهم يصنفوني. هذا المسلسل يا عبد الله 5 مواسم، انطلق في سنة 2002 مع كأس العالم تقريبا 2002 في كوريا الجنوبية واليابان. shit. Here we go again. وانتهى في 2008 مع يورو 2008 اللي كان في انا كنت بتوقف 2008 ما توهق يعني ما ضعت. نعم 2002 كوريا الجنوبية واليابان. قاعد يترجم ما توهق. اسمع يا عبد الله اسمع. 2002 كأس العالم كوريا الجنوبية واليابان. 2008 برضه كانت بطولة منظمة مشتركة بين النمسا وسويسرا، البطولة اليورو اللي اخذتها اسبانيا. المركز الاول اعلى مسلسل تقييم في التاريخ. اقسم بالله اني اعشق محمد يحب الارقام، يحب التوب 1، يحب اعشق الجبروت، اعشق الضخامه، اعشق العملاقه، اعشق والله اعشق. تقييمه يا عبد الله 9.4 حسب IMDb. له 5 مواسم. انه العنيف الجبار الذي بدا في عام 2008 وانتهى في 2013. انني اتكلم عن التحفه الفنيه الخالده. Say my name. Goddamn right. نعم والله. والتر وايت، هايزنبرغ، الممثل الجبار الرائع براين كرانسون، والتحفه الفنيه بريكنج باد. يا عفو الله رحيم، هل تعلم ان بريكنج باد يا عبد الله وحكوا لي طلاب أكاديمية الإعلام في جامعة نورث ويسترن، هي أقوى جامعة. حكوا لي طلاب الإعلام بدرسوا إعلام في أقوى جامعة في العالم، جامعة إعلام نورث ويسترن. تعرفوا بيحكوا لي بريكنج باد هو اللي بيعلمونا عليه الدكاترة كأفضل عمل خالي من الأخطاء في التاريخ، الأكمل على الإطلاق. هل تعلم هذه المعلومة الجبارة؟ بريكنج باد 9.4 ما أخذها عبث. بتعرف براين كرانستون برأيي، هذا رأيي الشخصي، أقوى أداء فردي صح. لإنسان في التاريخ في مسلسل براين كرانستون في بريكنج باد. لا يمكن يا عبد الله انك تنكر انه مسلسل خارج عن الصندوق، مميز فعلا، تحفه فنيه جعلته الاقوى على الاطلاق وصاحب التقييم الاعلى في عالم المسلسلات. خلصت المعلومه يا عبد الله، قيمها. انت عارفني احب التوبس. نعم 8.8 ايدك. بما ان هذه معلومتي الاخيره فخلني اكون متماشي مع الترند اللي حاصل، وخلني اقول لك شنو اخر الترند
ضرب عالم نتفليكس وعالم المسلسلات. المسلسل الكوري الجنوبي سكويد جيم، لعبة الحبار. الحبار اللي هو الحيوان السمكي هذا شو اسمه؟ نعم الحبار اللي بياكلوش انا ورب الكعبه. أيوة. بيطلع حاجات شو اسمه هذا الوان شو اسمه؟ خلينا احنا مو في حلقة حيوانات، خلينا نتكلم عن المسلسل. ممكن الكوريين الجنوبيين جبارين طبعا. حتى في فيلم باراسايت بدعوا. 2020 اخذوا الاوسكار، وفي 2002 صعقوا العالم واخذوا رابع العالم في كاس العالم. فكرة المسلسل متميزة صراحة. كيف؟ تخيل أيوة. مسلسل جبار عظيم في خشونة، قام على ألعاب أطفال. ايش؟ انا ما شفته يا عبد الله. يشوفه. صار لك فتره بتحكي لنا عنه، طيب لا، هي شوفه، العاب شوفه. اطفال؟ المسلسل يا محمد متميز، ولا ما اخذ هالصيت وما اخذ هالترند في العالم كله. وشوف ايش سوى في كوريا، يا الله يا رجال ايش سوى فينا احنا. المسلسل توب اي دوله تروح اتوقع تفتح نتفليكس تشوف توب 10 نمبر 1 سكويد جيم. سكويد جيم اللي الهدفي، لعبة الحبار. اللي الهدفي ابدا فيه والله والله بالذات الحلقه الاولى متعه، راح تنصدم. روعه. ادري ان انت متعود على الصدمات في جيم اوف ثرونز. روعة. راح تنصدم. روعه والله. راح تنصدم. تعرف اللي اوكي اشكره بيصير كذي اما كذي. هذا اللي بيصير. هذا اللي بيصير. هذول اليابانيين في الانمي، هذا هيك اليابانيين في الانمي. الله عليك فعلا انت راح تشوف انمي في الواقع، حتى طريقه الكلام والله كذي والله كذي والله كذي. شوف تكفى تشوف. لا محمد الافكار اللي الكاتب مينون حلو، يعني يعطيك مجنون يعني مجنون. ايه لا تسهل يعني يعطيك فكره كذي تقول انت قرات سيناريو تبعه. ايه انت الحين في الفكره الاولى هو راح الفكره الثانيه، انت في الاولى انت عقب تستنتج الثانيه هو نقز راح الرابعه، انت تقول الثالثه لا ايش اللي صار. بيلعب فيك رسمي. إيه؟ رقصك رسمي رقصك. وثاني شيء عجبني في المسلسل صراحه المقارنه بين انك تختار الصداقه ولا الفلوس. يعني الحين يعطوني مليار ولا محمد عدنان يموت. يا عبد الله يعني مثال بس ايش تختار؟ اللي تختار المصاري علي. يعني لو 10 مليار اموت يا عبد الله. 10 مليار محمد ورب الكعبه مليار صدقات لك. بس الميزه الثالثه صراحه التنافس اللي في المسلسل، العاب تحدي. مين يفوز وهيك يعني ايوه. شو تحدي المعلومات، شو قاعد نتنافس معلومات. لا عشقين صحيح. اي نفس الشيء، ما بالك مسلسل كامل تنافس. يا لعبت فيه، روح احضر خلاص، عاد خلص معلومتك. مش المعلومه الاخيره، مش الاخيره هذه. نعم خلصني، روح احضر بسرعه. تخيل في بطل في المسلسل تينيجر بنت صغيره. اوكي. كم كان عندها في الانستغرام كم قبل المسلسل؟ كم 500,000. ضعيف انا وياك اقوى منها ورب الكعبه على الانستغرام. ورب الكعبه اني انا كنت اقوى منها. ورب الكعبه انا وياك اقوى منها كثير. الان ايش فيه 20 مليون. يا عفو الله. في كم؟ في شهر ولا في شهرين ولا في قديش هذا؟ يوم نزل المسلسل، يوم نزل الى يومنا هذا. شو هذا الكلام؟ محمد نفكر الموضوع سهل يعني فعلا. انا الحين اتذكر يوم شفت المسلسل فعلا من اول حلقه انا تعلقت فيه. خلاص بدمرني نفسيا مش حاضر. لدرجه بتعلق من اول حلقه. تعلقت فيه، الثانيه تعلقت فيه اكثر. اوكي استمتعت، بس الحين وانا اقرا المعلومات الجباره هذه قاعد اقول ايوه طبيعي اني اتعلق في المسلسل. هذا الشيء متعوب عليه. كتابه 6 شهور، خلي التصوير، خلي الاخراج، خلي المونتاج، كتابه اول حلقتين 6 شهور. يعني من 2008 الريال يكتب، قعد تقريبا 10 سنين يدور على شركه منتجه لهذا العمل. ما هو الواضح ان كل شركه كانت تقول العاب اطفال ما ادري شو الحل. لين ما جات نتفليكس وقالت تعال يا كوريا جنوبي خل ابدع لك. وهذا اللي حسن حظنا صراحه، من حسن حظنا ان نتفليكس خذت المسلسل هذا عشان تطلع لنا بالعمل الجبار هذه. انا بفكر فيش ابعد يا عبد الله. شو العقول المسيطره صاحبه القرار في نتفليكس؟ واضح انها عقول ذكيه قويه جدا. طبعا الحلقه الاولى ما في حرق يعني شيء عادي. في الحلقه الاولى يمكن حتى شفت انت في الاعلانات وكذي في نفس الكرت يطلع كذي عليه مثلث. ايوه تقلبه الرقم تليفون لازم تتصل له. اوكي الرقم طلع في الشاشه. طلع متعمدين طلعوه بصراحه. ما ادري لك في شيء غريب، برجع لك على موضوع متعمدين. الرقم طلع كذي. الرقم هذه رقم حقيقي لشخص حقيقي في كوريا الجنوبيه. حلو. تجيله اكثر من 4000 اتصالات في اليوم. في اليوم الواحد بيجي 4000 اتصال في اليوم. لدرجه ان الرقم دي خط صيت كبير. واحد مرشحين الرئاسه في كوريا الجنوبيه طلب انه يشتري الرقم. عرض عليه انه يشتري الرقم. كم عرض يعني كم دفع فيه؟ $85,000. جسمه مرشح هيخسر. طالما اهتماماته سخيف زي رسميا راح يخسر. المتوقع ان سكويد جيم ايوه يوصل اعلى مسلسل مشاهده في تاريخ نتفليكس منذ خلق الله سيدنا ادم عليه السلام قبل 33,000 عام. تخيل في الحلقه الاخيره ايضا ما في حرق في الموضوع، طلع حساب بنكي. رقم حساب بنك اوكي.
هذا حساب بنكي حقيقي. في كرة جميل. طيب شو المشكله؟ شو المشكله؟ وين المشكله؟ وين المشكله؟ وين المشكلة؟ محبين المسلسل شو سووا؟ ارسلوا فلوس. يا اجسامهم لما يتعلق. حاطين رقم حسابي. طبعا للاسف يا محمد يا ضعيف، انت ما شفت المسلسل فما اقدر اناقشك اكثر. خلاص هروح احضر هلا بعد شوي. ما راح اطول في معلومات. طيب يا جماعه اديني الفجر، اديني الان احنا فجر يا جماعه. حخلص صلي. السلام عليكم ورحمه الله. السلام عليكم ورحمه الله. ساوث كوريا. زين، فانا اللي الحين انا ابي اعرف، انتم اللي شفتوا المسلسل لو جاكم الكرت هذا هل بتتصلون على الرقم وبتلعبون اللعبه ولا لا؟ لا اجسامنا قويه، احنا لا متابعينا اقوياء وشاطرين ومش مزعجين، ما راح يصير ذا الكلام. طيب يا عبد الله، تقييمي لهذه المعلومه الجميله اللي الترنديه اللي اتوقع انه لو حضروها الكوريين الجنوبيين راح يمسكوك. اتمنى محبين المسلسل يحطون لنا معلومات اكثر تحت في الديسكربشن. طيب 7.5 كويس عبد الله. الكومنتس تصير الحين ديسكربشن. طيب عبد الله 7.5 كويس بيرضيك؟ هيز اوكي. اوكي 7.5 كويسه جميله. يعطيكم العافيه، وصلنا لنهايه حلقه المسلسلات. بصراحه حلقه كانت ممتعه، هذا المفروض انتم اللي تقيمون مو احنا، بس احنا استمتعنا فيها للامانه. بصراحه يا جماعه اتمنى تكونوا يعني استمتعتوا في الحلقه، واتمنى ان نكون قد وفقنا في تقديمنا للحلقه، يعني انه يعني وتاكدوا دائما الحلقات اللي فيها عناوين كبيره مثل مسلسلات افلام، يعني الشيء ابدا مستحيل انه يكون محصور. لا تزعلون اذا في معلومات انتم تحبونها احنا ما قلناها، باذن الله في حلقات ثانيه لنفس الموضوع، مسلسلات 2 و3 لازم في المواسم الجايه. بنذكركم يا جماعه انه في معلومه كذب في الحلقه انحكت، واحد منا كذبها. $1000 بتوصل للي بيصيد الكذبه وبيحطها في حسابه على انستغرام، ميمز، حركات، تعليقات، تويتر، والنهايه تحدي المعلومات في تويتر، واجمل مشاركات الحلقه الماضيه الان بعد شوي في هذه الحلقه بعد شوي. انا كانت حلقه حلوه صراحه، انبسطت انا كثير ان شاء الله. احكوا لنا يا جماعه شو رايكم في حلقتنا برضه في خانه التعليقات. ننتظر تعليقاتكم الجميله، نراكم على خير ان شاء الله. سلام.